ايه ده بقى؟ سامع اللي انا سامعه؟ بسم الله ما شاء الله، عقبالنا كده يا رب. لا ما هو عندنا احنا مين؟ اسبوع بنت الولا حمو جاب بنت زي القمر، عقبال عندك كده. يا ابني ده ما عداش على فرحه 7 ساعات، هما مش لسه كرشنا امبارح من القاعه الساعه 9؟ مش لازم تدقق يا امير، احنا في عصر السرعه. سرعة؟ الا بالحق عشان هو محلفني اللي انا اجيبك ونطلع نبارك له. يلا بينا. بارك له يا عم، بس ازاي وامتى؟ قبل ما تشيل عوضك. بسم الله ما شاء الله، اللهم بارك. بيزي. لا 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 لا، بس كده اهمال والله العظيم، مش عشان جت بسرعه تهملوا فيها، دي تخنقها دي كده كان منديل. يا عم اللي انت بتقوله ده يا عم، يا عم ما تهزرش عشان الناس بتزعل. يا عم الناس بتزعل ايه؟ امبارح كنا في فرحهم، النهارده نبقى في اسبوع بالثوم. مش مقابلنا اي حد يقول لنا ننطق المخلوق ده باسم ايه؟ سموها ايه؟ يا عم سموها دليده يا عم، انا عمال تهزر برضه. والله اسم على مسمى، اول حاجه هتنطقها تقول لهم ده ليه ده. بس برضه انا عمال تهزر يا عم، الناس بقول لك هتزعل، المهم مش هتفك الكيس. اعمل حسابي يا دليده، حاجه على مقصهم كده. ندم اللي جاب لكم خلي لكم عقبال ما تخووها يا رب. بقول لك ايه، تعال نحاول نروح نحبسوا البدل بقى. ده ليه ده؟ ده ليه ده؟ الناس عازميننا النهارده على اسبوعها، وامبارح كان فرحهم، يومين ولا حاجه هتلاقيهم بيتصلوا يقول لك دخلتها. يلا يابا شوف لنا السكه. يا رب يا ساتر.